بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راح نديرو لي شامبينيون سوبيريور لو سوغاني دي ديكاريا. كما عرفنا بلي لو سوغاني دي ديكاريا فيه دو فيلوم دي زاسكوميكوتا et لو فيلوم دي بازيديوميكوتا. اليوم راح نبداو بلو فيلوم دي زاسكوميكوتا. راح نديرو فيه جينيراليتي l'appareil végétatif, l'appareil reproducteur بما فيها la reproduction asexuée et la reproduction sexuée, ou bien sûr راح نشوفو cycle de reproduction des ascomycota. Après راح نعرفو la fructification des ascomycota وراح نفوتو عليهم خفيف باسكو ديجا شرحناهم من قبل في الفيديوهات السابقة في الفيديو نتاع لا fructification des champignons. ورايحين نديرو تاني لي تيب دو فيكونداسيون اللي قادرين نشوفوهم عند الفيلوم دي زاسكوميكوتا. بيان سور ما كاش ان سول تيب دو فيكونداسيون واللي بقى نخلوه في الفيديوهات السابقه ان شاء الله. نبداو على بركه الله. لا ديفيزيون لا بلو فاست كما قلنا ديفيزيون لا امبرانشمون لا فيلوم كيف le phylum des ascomycota, c'est le phylum le plus vaste. Environ 35 000 espèces, dont 15 000 lichenisants, symbiontes, champignons, algues, moisissures bleu-vert, rouge, brun, mais également des espèces comestibles, comme les truffes. Espèces pathogènes, l'aspergillus. Aspergillus, راح نقراوه من بعد en détail. نروحو لاباغاي فيجيتاتيف تاع لي زاسكوميكوتا. لاباغاي فيجيتاتيف تاع لي زاسكوميكوتا تال ميسيليان سبتي غاميفي. لو تال ميسيليان سبتي كيما قلنا هو من خصائص لي شامبينيون سوبيريور. صاي كملنا من تال ميسيليان سيفوني عند لي شامبينيون انفيريور. دونك في لي شامبينيون سوبيريور رايحين نلقاو غير تال ميسيليان سبتي. سي ان نوفو كاركتير. كيما قرينا في لا سيتولوجي تاع لي شامبينيون في الفيديوهات السابقه في لا سيلول كاين دي ستركتور بارتيكوليير. عند لي زاسكوميكوتا كاين لي بور وعند لي بازيديوميكوتا كاين لي دوليبور وكنا شرحناهم اون ديتاي في هادوك لي فيديو. دونك ما منش راح نعاود الشرح. لي كلوازون انترسيلولير سون perforées de pores simples corps de Warren. كما قلت في فيديوهات سابقه راني شرحت لا ستركتور وشرحت حتى لو رول تاع لي كور دو وورنين. certains peuvent être unicellulaires. دونك باش تنحيو هذاك الكونسيبت من راسكم باللي شامبينيون سوبيريور معناتها شامبينيون ماكروسكوبيك ومعناتها شامبينيون ابي شابو. نو، كاين دي شامبينيون سوبيريور مي سون ميكروسكوبيك وكاين دي شامبينيون سوبيريور مي سون à taille unicellulaire, luvriforme et microscopique. Donc, on ne peut pas dire que هذا عنده taille unicellulaire ou هذا microscopique. Donc, ماهوش champignon supérieur. Non, هذا مفهوم غلط. Les champignons supérieurs هما اللي acquis nouveau caractère ou là plusieurs caractères جداد على بها ولاو شغل supérieur par rapport aux champignons inférieurs qui sont archaïques, qui sont moins évolués. هذا هو السبب اللي فصلوهم عليهم مي ماشي على اساس باللي ماكروسكوبيك ابي شابو هو سوبيريور. ابار سا نو هذا الكونسيبت غلط باسكو كاين كيما قلنا دي شامبينيون سوبيريور مي ميكروسكوبيك اي à taille unicellulaire levuriforme. Surtout في الفيلوم دي اسكوميكوتا خاطرش الفيلوم دي بازيديوميكوتا هما اللي معروفين بلي شامبينيون ابي شابو. مي لي اسكوميكوتا كاين لوفيريفورم وكاين ميكروسكوبيك. l'appareil reproducteur نبدا بلا reproduction asexuée كيما قلنا من قبل. la reproduction asexuée نتاع الفيلوم دي اسكوميكوتا se fait selon le type de mycélium, selon le type de talle. Est-ce que هاد الشامبينيون عنده mycélium septé ou ramifié ولا عنده un talle levuriforme unicellulaire.
دونك فيما يخص لي شامبينيون نتاع الفيلوم دي زاسكوميكوتا اللي عندهم ميسيليون سبتي اللي عندهم تال ميسيليون سبتي لا reproduction asexuée تاعهم se fait par conidie ولا لي conidiospores sont des spores exogènes. Donc هاد لي شامبينيون اكي nouveau caractère اللي هو les spores exogènes parce que les spores endogènes هما الكارactère archaïque mais spores exogènes c'est un caractère évolué كيما قلنا. Leur aspect est caractéristique نتاع لي كونيدي كيما هنايا نشوفوا هنايا عندنا لاسبرجيلوس وهنا بينيسيليوم سو ميكروسكوب الكترونيك ابالياج ها نشوفوا لاسبي تاعهم كيفاش دايرين وسون اكزوجين على برا وهذه كامل سي لاباراي كونيديوجين اللي هزه لي كونيدي هنا لاباراي كونيديوجين اللي هزه لي كونيدي وتاني هنا نروماركيو باللي لاباراي كونيديوجين عند البينيسيليوم وعند لاسبرجيلوس ماشي كيف ومن بعد حين نقراوهم وعند لاسبرجيلوس ماشي كيف ومن بعد حين نقراوهم اون ديتاي شاك اسبيس وحده وراح نشوفوا لا ديفيرونس بيناتهم كامل. دوكا ماشي هو البيت تاعنا ان نعرفوا كلش على البينيسيليوم ولا لاسبرجيلوس كلش على البينيسيليوم ولا لاسبرجيلوس باسكو رانا نهضروا اون جينيرال برك. وفيما يخص لي شامبينيون اتال لو فيريفورم اللي في الفيلوم تاع لي زاسكوميكوتا يديروا لا ريبرودكسيون اسيكسوي نتاعهم باغ بورجونمون وميم لو فينومين دو بورجونمون راني شرحتها في الفيديوهات السابقه. دونك لا فورماسيون دو بلاستوسبور دونك لا ريبرودكسيون اسيكسوي نتاع لي زاسكوميكوتا لو فيريفورم تكون باغ بورجونمون qui aboutit à la formation de blastospores. نروح la reproduction sexuée des ascomycota. راح نشوفوا سيكل بيولوجيك دي ascomycota ونشوفوا كيفاش تصرى السيكل بعد باش نفهموا la reproduction sexuée نتاعهم كامل. رايحين نخيروا هنايا هاد البارتي هو الديبي دو سيكل باش يجينا اسهل. هنا واش كاين هنايا عندنا دي سبور يقولوا لهم ascospores à un chromosome sont haploïdes. Après واش يصرى لهم هاد l'ascospore chaque spore تصرى له la germination. Donc on a la germination de l'ascospore en filament haploïde à un chromosome يقولوا له نسميوه gamétophyte. C'est l'individu de gamétophyte. D'accord. وكما قلنا تاني لي زاسكوميكوتا الفيلوم تاعهم ميسيليان سبتي غاميفي. داكور سي ميسيليان سبتي غاميفي. بيان سور كاين دي سبور ولا دي زاسكوسبور بلوتو دو سونس اوبوزي مال اي فيميل نيجاتيف اي بوزيتيف. دونك ميم كي تصرى لهم لا جيرميناسيون يديروا لنا دي فيلامون haploïdes de sens opposé, plus et moins, femelle et mâle. Soi-disant, had les ifs, had le mycélium, par la germination d'un ascospore de sens positif et femelle, par exemple. Ou hada ascospore négatif, sexe mâle. هاد لي فيلامون après la formation des filaments اللي هو gamétophyte donc هذا gamétophyte mâle هذا gamétophyte femelle on a l'individualisation des organes de reproduction. هادو هما l'organe de reproduction اللي رانا نشوفوهم هنا. هذا gamétocyste mâle وهذا gamétocyste femelle. gamétocyste femelle يقولوا لها ascogon و gamétocyste mâle يقولوها spermatocyste. من بعد تصرى لا فيكونداسيون. لو تيب دو فيكونداسيون هنايا في هاد لو كا هي بلاسموغامي مي ماشي بيان سور ماشي كاع لي كا مي اون جينيرال هنا عندنا لو ديتاي دون بلاسموغامي اللي تصرى عند لي زاسكوميكوتا. داكور باش نشوفو اون ديتاي
واش يصرى عندنا لاسكوغون émet un crochet يقولوا له crochet du conjugaison يلصق هنا في spermatocyste. Après ça une plasmogamie كامل le contenu cytoplasmique de spermatocyste يروح عند الجاميتوسيست femelle اللي هي l'ascogon. بعد ما يصير le mélange des deux contenus cytoplasmiques في l'ascogon يكونوا les noyaux appareillés 2 à 2 mâle et femelle. Donc il sera l'appareillement des noyaux يقولوا لهم dicaryons et la formation de conzygotes dite micto-haploïde. قبل ما يصرى هاد البرولونجمون تاع هاد لي زيف يكون عندنا غير هاد لو ساك هكذا وما يكونوش كاينين هادو غير تخيلوها هنا كره برك كاين غير هاد لو ليان entre le spermatocyste et l'ascogon. واش يصرى كيكون كاين ميلونج دي نوايو haploïdes ou l'appareillement des noyaux 2 à 2 mâles et femelles mais sans fusionner يبقاو غير 2 à 2 يسميوها هادي واش يولوا يسموها يسميوها كونزيغوت. دونك كونزيغوت هو لاسكوغون كي يتفرغ فيها الكونتوني سيتوبلازميك تاع سبرماتوسيست ويبقاو لي نوايو اباريي 2 à 2 و سون فيزيوني. قبل ما تصرى كاع لا كاريوغامي يقولوا لها كونزيغوت ديت ميكتو هابلويد ميلونج دي نوايو haploïde في هذاك لو ساك. l'ascogon émet sur place des vésicules dans lesquelles les noyaux migrent et se multiplient. C'est la prosporophyte. donc هذه بعد ما تكون غير كيما هكا كامله يديروا لها دي فيزيكول هنا ايمي دي فيزيكول على لا سيرفاس نتاعها بحيث في هاد الفيزيكول باغ اكزومبل هنا دارت دو فيزيكول هنا قبل حتى ما يشكل في الفيلامون هذا كاين دو فيزيكول هنايا هاد لي فيزيكول تهاجر لهم لي نوايو ومن بعد واش يصرى فيهم لا ديفيزيون دي نوايو ومن بعد واش يسميوهم هاد لي فيزيكول اللي هاجت لهم لي نوايو وصار فيهم لا ديفيزيون يسموهم بروسبوروفيت. ابري ليلونغاسيون تاع هادوك لي فيزيكول ويوليو لنا دي فيلامون وتاني لي نوايو تهاجر في هاد لي برولونجمون تاع لي فيزيكول و par une division mitotique chaque deux noyaux يصالهم ميتوز ويوليو دو يوليو 4 ومن بعد اونتر هادوك لي دو يصرى ان سبتم بعد 2 يولوا 4 من بعد يصير ان سبتم ها 2 ولا 4 من بعد صار سبتم 2 من بعد ولا 4 وراحوا الزوج الفوقه وصرا بيناتهم سبتم وهاد لي دو تاني باغ ميتوز ولا 4 وكي صرا بيناتهم سبتم وهاد لي دو نوايو تاني ولا 4 من بعد يصرا بيناتهم سبتم وتكمل لا برولونغاسيون نتاع هاد لي فيلامون. دونك هاد الفيلامون يبقى يزيد صاروا برولونجمون ويشكلوا لنا ميسيليون سكوندير مي يبقاو هادوك لي نوايو ديكاريون ان بلس ان كروموزوم ما تصالهمش لا كاريوغامي. وبيان سور donc l'allongement des filaments dikaryotiques se fait par une mitose conjuguée. هذا يقولوا له mitose conjuguée. mais bien sûr مش هاد الفيلامون مش راح يبقاو يطوالوا الى ما لا نهايه. كاين à un certain moment لازم يحبس لا كرواسونس نتاعو. وكيفاش يحبس لا كرواسونس نتاعو هذيك par ليف accroché يقولوا لها لا دونجاردي اسكوجين. هذيك من بعد راح نديطايو فيها. بعد ما صارت لا بلاسموغامي وتشكلنا كونزيغوت ديت ميكتو ابلويد ومن بعد هذيك لاسكوغون ايمي دي فيزيكول ومن بعد دون ليكال لي نوايو سو ميغر اي سو مولتيبلي ومن بعد هذوك لي فيزيكول صار برولونجمون
يديروا لنا ليف. هاد ليف سي ان ليف ديكاريوتيك راميفيي. دونك هنايا هاد اللي كانت لاسكوغون وفيها لي نوايو اباريي 2 à 2 سي لا سبوروفيت 1. donc c'est un individu سبوروفيت 1 ميكتو ابلويد. وعندنا هاد لي فيلامون ولا لي زيف ديكاريوتيك 1+1 كروموزوم اللي راهم en prolongement, c'est le sporophyte de deuxième individu dikaryotique. Donc là où je le cycle biologique des ascomycota, c'est un cycle très génétique. Le gamétophyte, génération gamétophytique, عندنا تاني sporophyte 1 myctohaploïde وعندنا sporophyte 2 dikaryotique. D'accord. Donc le cycle très génétique. Après maintenant prolongement تاع هاد les filaments. On a des caryotiques. On a باللي à un certain moment bien sûr مش راح تكمل الكرواسونس الى ما لا نهايه. راح يحبس كيفاش حتى يحبس؟ وين حب يحبس؟ في هذيك كومبارتمون ولا سيلول الاخرى كامل فوقانيه يصرى فيها لا كاريوغامي دونك لا فيكونداسيون ويشكلوا لنا سيلول ديبلويد ا دوزيام كروموزوم. مي بيان سور مش راح تطول بزاف وراح يصرى الميوز وين تجونا 4 cellules de sens opposés. Par exemple هاد les deux bleus femelle ou هاد les deux rouges mâle. Et l'essentiel après هاد الميوز suivi par mitose. donc هاد الربعة يدوبلاو يوليو 8 spores ولا 8 ascospores. وهاد les ascospores bien sûr sont haploïdes à un chromosome parce que نتجو après une ميوز. هنايا رانا نروماركيو غير لي نوايو وبصح هنايا هادوك لي نوايو سون entourés par un membrane ولا par une paroi. donc après la mitose يشكلونا هادوك لي نوايو s'entourant de cytoplasme et paroi باش يشكلوا لنا لاسكوسبور. وهذاك لاسكوسبور يكون اندوجين contenu dans un asque. donc les spores اللي تستعملهم les ascomycota في la reproduction sexuée sont les ascospores ou qui sont endogènes contenus dans un asque. هادو هما les spores ولا les ascospores plutôt contenus dans un asque. هذا كامل un asque. هذه قلنا في القمة خلاص تاع هذاك الميسيليون سكوندير وين ما حبوا يحبسوا الكرواسونس. وهادو راح يكونوا بيان سور في لا فوسيفيكاسيون فوق خلاص. ومن بعد هاد لي زاسكوسبور après maturation et à un moment donné راح يتفتح هذاك لاسك et libérer les ascospores qui sont à un chromosome. ومن بعد تصرى لنا même cycle نفس la reproduction تاع l'ascospore. هذا ويكونوا bien sûr des ascospores de sens opposé. هنا par exemple femelle germination ينتجنا filament mycélium septé gamétophyte femelle. وهذا mâle et germination يدير لنا filament mycélium septé mâle c'est gamétophyte mâle. وبعد l'individualisation des organes et tout وتبقى même cycle الدور. donc سمينا نص السيكل اللي هي cycle très génétique parce qu'il y a 3 générations. donc نشوفوا la phase est-ce que haplodiplophasique est-ce que diplohaplophasique ولا شنو. هنايا هذا الشيء كامل اللي ملون بالغوز هذا كامل c'est la phase haploïde à un chromosome. شوف راها أكثر من 50%. وهاد البارتي صغير هو la phase diploïde
دوزان كروموزوم وما يبقاش بزاف حتى تصرى الميوز ويصرى الاختزال نتاع النومبر دو كروموزوم ويرجع ابلويد. دونك قصيره بزاف لا فاز ديبلويد. دونك نسميوها سيكل تري جينيتيك ابلو ديبلوفازيك. هنا فيما يخص ديكاريوتيك سي فري كاينه ديكاريوتيك كيما من بعد كيما هنايا لا فاز ديكاريوتيك ماشي هذيك اللي تري امبورطونت واللي بريدومينونت باش نهضروا عليها. باغ كونطخ دوك من بعد كي نقراو لي بازيديوميكوتا نعرفوا باللي لا فاز ديكاريوتيك الي تري امبورطونت و الي بريدومينونت على كامل لي فاز بلا فاز ابلويد بلا فاز ديبلويد. دونك مع نسميو لا جينيراسيون مع نسميو لو سيكل ونقولوا لو سيكل اي نقولوا le nombre de générations selon le cycle selon le champignon et à prédominance dikaryotique. وهنايا في هذه الحالة cycle très génétique aplo diplophasique وما نذكروش لا فاز dikaryotique. هنايا هاد لا فيغور تبين لنا coupe longitudinale de l'ascocarpe. Voilà la fructification chez les ascomycota, l'exemple des pezizes. عندنا هنايا كيما رانا نلاحظوا هاد لي هنايا هذا السكي اون اورانج كامل شفناه في لو سيكل دو ريبرودكسيون كيما قلنا في القمه نتاع الفيلامون هادوك باش يصير لا فورماسيون نتاع الاسك l'arrêt de croissance وهذوك لي زاس كيكونوا في لا fructification. Mais la fructification bien sûr ماشي formée غير par les asques ولا كيما يقولوا l'hyménium ولا le tissu fertile mais également formée par les hyphes haploïdes qui forment l'enveloppe protectrice qui protège هاد les asques. هاد l'enveloppe protectrice يقولوا له ascotécie. هاد les hyphes haploïdes اللي entre les asques يقولوا لهم paraphyse. وهاد paraphyse c'est un tissu stérile. Forme كيما قلنا l'enveloppe protectrice. L'enveloppe هذا l'enveloppe protectrice اللي يقولوا له ascotécie. Donc, tissu, fructification est égal à tissu fertile et tissu stérile. Hyménium et ascotécie. Donc, asque et paraphyse. هاد les deux يشكلوا لنا هاد la fructification اللي رانا نشوفو فيها. Fructification est égal à ascocarpe est égal à ascom. تلقاو هنايا ascocarpe وبدلوها باسكوم هي الأصح وتاني في بازيديوكارب بدلوها بازيديوم هي الأصح. باسكو كارب هذيك تعني فخوي ولي فخوي كاين غير عند لي بلونط قالك شغل اصح وما لي فخوي كاين غير عند لي بلونط ما كانش عند لي شامبينيون. دونك الاصح ان ما نقولوش اسكوكار ولا بازيديوكار نقولوش ماشي لي فخوي دي زاسك ولا لي فخوي دي بازيد مي لاسكوم اي بازيديوم. وكما قلت لكم هنايا في لاغي دو كرواسونس تاع هذاك الفيلامون سكوندير تصرا الفينومين نتاع لا دونجاردي اسكوجين ولا ليف اكروشي. هذا ليف اكروشي ولا ايف دونجارديان في القمه كامل وين يحبس لا كرواسونس ويبدا في لا فورماسيون نتاع لاسك. يظهر لنا هنا شوف هنا كان نورمال في هاد الديرني كومبارتيمون ولا سيلول الفوقانيه كامل يظهر لنا هاد لا فورم يقولوا لها ليف اكروشي ولا ليف دونجارديان. ومن بعد هاد لي دو نوايو اللي كاينين صرا لهم ميتوز اللي تكون كاينه وحده مال وحده فيمال يولوا دو فيمال و دو مال. دونك ومن بعد يصرا ان سيبتوم هنايا كلوازون اونتر باغ اكزومبل هنا فيمال اي نوايو فيمال وهنا تاني صرا سيبتوم اونتر باغ اكزومبل نوايو مال اي مال. دونك يتفصلوا
هذا اللي في اكروشي يولي مقسوم على 3 بارتي فيه نوايو فيميل، بارتي فيه نوايو مال، اي بارتي هذا فيه لي دو نوايو. من بعد هاد السيلول تاني اللي فيها لي دو نوايو صارلها برولونجمون. ابري صرا لا كاريوغامي، تشكلنا سيلول اسكوجين ديبلويد. من بعد ديريكتومون يصرا ميوز. هاد الميوز يرجع عنا نوايو ابلويد اي اوتر ابلويد مال اي فيميل. الميوز وينتج لنا تاني 4 سيلول. Après une méthode, يدوبلي لنا تاني le nombre 4 يوليو لنا 8 نوايو. هاد لي 8 نوايو s'entourant de cytoplasme et parois. كيما قلنا ها نوايو cytoplasme paroi، نوايو cytoplasme paroi. وبيان سور كيما كانت وحده مال وحده فيميل راح يكونوا 4 مال و 4 فيميل. بعد تاني في لا جيرميناسيون حين يجيبوا لنا غاميتوفيت مال و غاميتوفيت فيميل، وتبقى لنا لو سيكل دو ريبرودكسيون ماشيه، نفس الشيء يبقى يتعاود. هذا كامل اللي دخلوا لي زاسكوسبور يقولوا له اسك. وهذا اللي في اكروشي هاد اللي كان هنايا خي شوفوا روماركيتو هنايا كان هنا كاين سبتم، مي هنايا يروح سبتم ومن بعد يرجعوا يتلاقاو لي دو نوايو مال و فيميل اللي كانوا تسيباراو هنايا، يرجعوا يتلاقاو في لا فورماسيون تاع لاسك اي لي 8 زاسكوسبور. دونك هذه هي لا ديفيزيون دونجارديان ولا لا دونجاردي اسكوجين اللي aboutit à la formation de l'asque. La fructification كما درنا عليها في لي فيديو السابقين عند لاسكو ميكوتا يقول لها اسكوكا كما قلنا ولا اسكوم هي الاصح. كاين 4 تيب: ابوتيسي، كليستوتيس، لوكول، بيريتيس. وهادو مانيش راح نعاود نشرحهم باسكو صافي ديجا شرحتهم في لي فيديو السابقين. وهذا تاني هذا سي لا فيغور اللي كنا نشوفوها قبيله نتاع ليكزامبل دو بوزيس لاسكوم تاعهم. كما قلنا لي مينيوم اللي هما لي زاسك لي تيسو فيرتيل مع البارافيز اللي شكلنا انفلوب اسكوتيس واللي هو الفورماسيون ستيريل. وفي هاد ليكزامبل عند البوزيس سي لابوتيسي، هذا لا فورم دو لابوتيسي اون كو كنا تعرفنا عليها من قبل كما قلت. وهاد لا نوسيون تري امبورطونت نتاع لا فورماسيون فيرتيل سي لاسك اورغانيزي اون ايمينيوم اي لا فورماسيون ستيريل سي بارافيز formé par les filaments haploïdes. وصلنا لاخر عنوان في الفيديو هذا واللي هو لي فارياسيون نتاع لي تيب دو فيكونداسيون عند لي شامبينيون دو فيلوم دي زاسكوميكوتا. عندك كيما شفنا البلاسموغامي وشرحناها تاني اون ديتاي. كاين تاني certaines espèces يديروا la fécondation تاعهم par autogamie واللي هي l'union des noyaux appariés deux à deux donne la gamétocyste femelle. وكنا تعرفنا عليها من قبل تاني pérytogamie c'est l'union des deux cellules quelconques du thalme. وهنا فيها deux types على حساب le thalme. Si l'union des deux cellules de taille identique ou du même taille راح تكون homothallique. Mais si les cellules sont différentes de taille différente هنا نقولوا hétérothallique. وبهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. إن أصبت فمن الله وإن أخطأت فمني ومن الشيطان. دعواتكم إخواني وأخواتي في الله لي ولأمي ولأبي رحمه الله. نتلاقاو في الفيديو القادم إن شاء الله ونكملوا في لي شامبينيون سوبيريور ومازلنا في الفيلوم دي زاسكوميكوتا نديرو لا كلاسيفيكاسيون تاعهم ونبداو في لي زيكزامبل على لي زاسكوميكوتا. بالتوفيق. Bon courage. Salam.